WW11 الألماني FM. الحياة المهزلة عشنا بيها بهذلة، نريد فد واحد كبير عن وضعنا نسأله، هم يرد للوطن خيره لو يصير اتعس مصيره، حتى نمشي نشوف غيره إذا تظل كل من كنا شعب واحد وطن مرتاح وطبيعي، هسه صرنا ما نتساوى هذا سني وذاك شيعي. قبل فترة شعب واحد وطن مرتاح وطبيعي، هسه صرنا ما نتساوى هذا سني وذاك شيعي. والله عمي مهزلة. WW11 الألماني FM. شراح يقضي هالعمر قهر وهموم وصبر، ولي عشاب العراق من المآسي للقبر. احنا حق وانتو باطل والحكي ما يرضي عاقل، بينكم كل المشاكل شعب هذا ايش دخله؟ اي مهزله. يا عراقي عينك الله مشكله وما ظن تفض، واحد يجر بالطول واحد يجر بالعرض. يا عراقي عينك الله مشكله وما ظن تفض، واحد يجر بالطول واحد يجر بالعرض. والله عمي مهزله. WW11 الألماني FM. ما ادري مسوي شنو قاتلين ابو منو، شربونا المر وقالوا هذا شي كلش حلو، باعوا على البلدان باعوا على العراق شويه غاروا، ابنوا طابوقه تعالوا مو خرابات الليله. اي بهدله على العراق نعمة عيني ليش بتعس حال صاير، ما حد يفكر الوضع كل من بمصلحته حاير. على العراق نعمة عيني ليش بتعس حال صاير، ما حد يفكر بوضع كل من بمصلحته حاير. والله عمي مهزله. WW11 الألماني FM.